تخيل معايا ان الاهلي تعادل مع انبي اللي في المركز ال 14 اللي كسب كام مباراه من اصل 7 مباريات، كسب مباراه واحده، اللي كان اصلا هيكسبك وتبقى دي المباراه الثانيه ليه انه يكسب في ال7 مباريات لولا ان كالوشا ضيع ضربه الجزاء. تخيل برضو انك اتعادلت مع البنك الاهلي صاحب المركز الاخير. انت متخيل صاحب المركز الاخير البنك الاهلي اللي برضو ما كسبش غير مباراه واحده من اصل 7 مباريات وانت برضو اتعادلت معاه. واجمالا تخيل انك اتعادلت 3 مباريات، كسبت سيراميكا كليوباترا وده في الشوط الثاني بس، خلينا نقول حتى لو انت كنت فايز في الشوط الاول 2-1 ولكن كانت الافضليه لسيراميكا طول الشوط الاول، فدي مش مباراه هنقول ان انت كسبتها، انت لعبت شوط واحد كويس وفزت بنتيجه كبيره ولكن خلال شوط ثاني بس. كسبت زد بالعافيه، كسبت المصري بالعافيه والمصري كان افضل منك طول الماتش، ولولا توفيق ربنا للفاول بتاع يحيى عطية الله كان ممكن المباراة تروح في حتة تانية. فانت كده اتعادلت 3 مباريات من اصل 6 مباريات، والنهارده زي ما شفنا التعادل مع انبي صاحب المركز ال 14 اللي زي ما بقول لك ما كسبش ولا مباراة الا مباراة واحدة من اصل 7 مباريات، وسبق وتعادلنا مع البنك الاهلي اللي برضه ما كسبش غير مباراة من اصل 7 مباريات وكمان صاحب المركز الاخير. تخيل معايا ان الاهلي اللي فيه وسام ابو علي اللي كان هداف الدوري الموسم اللي فات في الدور الثاني بس، وسام ابو علي اللي جه في يناير وبقى هداف الدوري اللي فيه هجوم زي هجوم الاهلي، ان الاهلي مش اقوى هجوم في الدوري. الاهلي مسجل 9 اهداف فقط ومش اقوى هجوم. ليه؟ لان الزمالك وسيراميكا وبيراميدز فوق من الاهلي في خط الهجوم. هل الاهلي بخط الهجوم بتاعه اللي على ما تفرج ده صنع اكبر فرص محققه في الدوري؟ لا برضه. تخيل مركز الاهلي في صناعه الفرص المحققه على المرمى رقم كام في فرق الدوري العام؟ الاهلي السابع. تخيل الاهلي رقم 7. فرق زي الاسماعيلي والبنك الاهلي وبيراميدز وسيراميكا، تخيل غزل المحله فوق منك في صناعه الفرص المحققه على المرمى. كل ده حصل في الاهلي الموسم ده ولسه ممكن يحصل خلال طول الموسم ونشوف اكتر من كده. ده كله راجع للاداره المتواضعه اللي مش قادره تجيب صفقات قويه تدعم بيها صفوف الفريق. ما جالكش غير مهاجم وحيد. الاهلي تخيل عنده مهاجم وحيد وجاي عن طريق السوشيال ميديا، ولا سكاوتنج ولا اداره تعاقدات كانت مخططه انها تجيب واحد زي وسام ابو علي، ولولا راجل ربنا يكرمه من على السوشيال ميديا هو اللي رشح لهم وسام ابو علي ما كناش شفنا صفقه زي دي في الاهلي. كمان عندك مدرب بيعند مع الاداره عشان بس صفقاته ما جاتش، فتلاقيه بيعمل تغييرات عجيبه، بدايه لتشكيله اساسيه اعجب واغرب، تغييرات خلال المباراه ما تفهم لهاش، وضع ناس مش في مراكزهم، يجيب ده من الشمال ويحط ده من اليمين. مش هتكلم فن كتير، انا بقول لك الفيديو ده على الخلل اللي حاصل في الاهلي عموما. كولر بيعند مع الاداره عشان صفقاته ما جاتش، فبتشوف منه التخريفات اللي هو قاصدها. انا شايف ان كولر مدرب عبقري، ولكن لما الادوات اللي تحت ايده ما تبقاش مساعداه فهو بيضطر يعند اكتر عشان الاداره تلبي له طلباته. واتكلم قبل كده في ده كتير، قبل كده لما مشي خالد الجوادي لما ترجم له حته ان الاداره مش جايبه صفقات وبعدها مشي. النهارده كمان طالع يقول لك ان انا محتاج صفقات قويه وده لازم يحصل في يناير. الصفقات اللي فيه منهم صفقه جايه ب50 مليون جنيه من النادي الاسماعيلي. تخيل الرقم، مليون دولار جايه من النادي الاسماعيلي، الا وهو اللاعب عمر الساعي. طبعا زي ما كلكم عارفين بيلعب في الاهلي بقاله شوف كام شهر، يلعب 20 دقيقه 10 دقائق في مباراه، والنهارده قدام انبي بيلعب 10 دقائق. وكولر منزله مش عشان هو عارف ان هيقدر يساعده ولا هيقدم له حلول هجوميه ولا اي حاجه، ولكن كولر تحس ان هو عايز يخلص عليه. ليه؟ لانه زي ما قلت لك بيعند مع الاداره، لانه مش جاي برغبته. الاداره فرضته على مارسيل كولر وجابوه من الاسماعيلي ترضيه لمجلس اداره الاسماعيلي عشان الراجل يعني بتاع الاسماعيلي او نادي الاسماعيلي عليه ديون وعليه حاجات فيساعدوه، فبيساعدوه ان هم يجيبوا صفقه زي دي للاهلي. وعمر الساعي انا مش بقول عليه لاعب وحش، لا لعيب كويس وممكن يتطور ونشوف منه اداء كويس في المستقبل، ولكن هل يخدم الاهلي في الوقت اللي جاء فيه الاهلي؟ اعتقد لا. وده اللي مخلي مارسيل كولر راكنه على الدكه جنبه، ولما بيحب كده يعمل الحاجات اللي بقول لك عليها، التغييرات العجيبه والتخريفات اللي هو بيبقى قاصدها، فينزلك عمر الساعي في ماتش زي ده 10 دقائق. مستني ايه من عمر الساعي اصلا؟ عندك كابتن للفريق، واسمح لي اقول لك ان كابتن الفريق مش قائد الفريق. للاسف احنا عندنا كابتن للفريق ولكن الاهلي ما عندوش قائد للفريق. كابتن الفريق اللي هو المفروض يكون
يعني القدوه والقائد فعليا زي ما بقول لك مش موجود، اللي هو الكابتن محمد الشناوي بيرفض ان هو يقعد دكه لواحد زي مصطفى شوبير اللي كان مترشح انه يكون احسن لاعب واحسن حارس في القاره الافريقيه كلها، لان الايجو بتاعه ما يسمحلوش انه يقعد دكه لواحد زي مصطفى شوبير. مصطفى شوبير اللي الايام دي ولما بيلعب بيبقى احسن منه سبحان الله. حتى الكره النهارده اللي اتلعبت ضربه جزاء وكان ممكن انبي يفوز منها، الكره الراجل طلعها في السما كلوشه، وربنا ستر او ربنا يعني بيحب مصطفى شوبير فخرج له الماتش ده كلين شيت، خلى مصطفى طلع من المباراه كلين شيت وما تسجلش فيه اهداف، الى ان انبي كان الافضل وكان ممكن انبي يسجل ضربه الجزاء دي، ولكن مصطفى شوبير افضل. ولكن الكابتن الشناوي يقول لك لا يا عم كولر انا مش هتلاعبني، انا ريحني واقعد بره واطلع بره القايمه اصلا. رافض الراجل يقعد احتياطي ان هو المصطفى عشان انا كده كده مش هنزل، انا عارف ان انا مش هنزل فمعلش ريحوني لان انا ما ينفعش اقعد دكه، انا ما اقعدش دكه. ايه ده؟ مين قائد الفريق يا جماعه؟ هل الاهلي فيه قائد فريق فعليا وقائد يعني يحرض اللعيبه في الملعب وقائد يحفز اللعيبه؟ لا، ده احنا بنشوف مشاكل كبيره كلها بتيجي من قائد الفريق. زي ما شفنا قبل كده الكابتن امام عاشور بيزعق في الكابتن وقائد الفريق عشان مش عايز يقعد دكه فيزعل الكابتن والكابتن يرد عليه وتحصل مشكله، وكهربا برضو عشان مش عايز يقعد دكه فيزعق في كابتن وقائد الفريق وتحصل مشكله. فده قائد فريق اصلا عارف يحتوي اللعيبه دي ولا هو بس بيتمنظر عليهم؟ واخيرا مدير الكوره اللي مشى كلامه على قائد الفريق وسمع كلام محمود كهربا ومرضيش يروح للجمهور وخد اللعيبه وطلع بره الملعب في المباراه اللي قبل اللي فاتت، ورجعوا اعتذروا ماشي في المباراه اللي بعدها وبتاع على المصري لما فزنا واعتذروا. ولكن انت كان عندك مدير كوره افضل مدير كوره في تاريخ الاهلي ويمكن في تاريخ مصر، مشيت المدير الكوره ده اللي كان حاكم وحازم وحاسم وبيعرف يتحكم ويحتوي اللعيبه بجد، مشيته وجبت خالد بيبو وقلت ما نفعش، وبعد كده مشيته وجبت الكابتن محمد رمضان اللي بنتكلم عليه اللي هو اصلا عايز يسيبها ويمشي ومش عايز يكمل لانه مش عارف يديرها. فانت ادارتك فيها ايه؟ انا هقول لك ادارتك فيها ايه. ارجع معايا كده بالزمن لفتره موسيماني وبالذات في اواخر ايام موسيماني، هتلاقي اللي حصل بيتكرر بالحرف مع مارسيل كولر. اداره الاهلي مش قادره تعمل استقرار حقيقي للفرقه بعد نجاح سنه او سنتين بالكتير، وده اللي حصل مع موسيماني وهو بيحصل مع مارسيل كولر الايام دي. ونهايتها مين بيكون كبش الفدا؟ زي ما حصل مع موسيماني، عارفين هيمشي موسيماني هيمشي كولر، واللي بيحصل كله على مدار موسم او اتنين زي ما حصل لايام موسيماني هيحصل ايام كولر، وكل اللي اتعمل يتهد مش مشكله ونبدا من جديد وندخل في دوامه جديده ونشوف بقى هنجيب سواريش ولا هنجيب ناس من عينه سواريش، وبعد كده لا ده مش نافع ده في نص الموسم. ليه إدارة الأهلي؟ لأنها مش عارفة ببساطة تدير بعد النجاح اللي حصل سنة أو سنتين أخدت فيهم بطولات كتير. الفريق واللعيبة بالذات شافت نفسها وحصل عندها التشبع وحصل عندها كمية حاجات خلتها بقت فوق الإدارة، اسمحوا لي أقول كده، لأن اللي شفناه في الأهلي مؤخرا ما حصلش على مدار الأهلي. كمية مشاكل جوه الملعب وبره الملعب إدارة الأهلي مش قادرة تستوعبها ولا قادرة. تخيل إن الأهلي إلى الآن مش قادر يجيب مدير كورة، لأن أنت ما تفكرش إن محمد رمضان مدير الكورة، لا، محمد رمضان جاي على منصب مدير رياضي، فهو الراجل مش مدير كورة، وإلى الآن بيدور على حد يمسك مدير كورة هو مش عايز يمسكها، هو بيدور على حد يمسك مدير كورة عشان هو مش قادر أصلا زي ما قلت ان هو يديرها. مدير تعاقدات مشيت امير توفيق، الى الان ما فيش حد ماسك مدير تعاقدات، ففي خلل كبير. قصه القندوسي، كهربا، امام عاشور والشناوي، عمر كمال، حاجات كتير حصلت في الاونه الاخيره في الاهلي ما كانتش بتحصل، وده اللي خلى استقرار الفريق بقى شيء صعب. اداره الاهلي مش قادره انها تستوعبه وترجع الاستقرار للفرقه، خصوصا ان الفرقه زي ما قلت بقى عندهم الحاله بتاعه التشبع، احنا كده كده الاهلي واحنا كده كده واخدين كل حاجه. ولكن ده بيبان في مباريات كتير مؤخرا. التعادلات اللي اتكلمنا عليها في الدوري دي جايه من ايه؟ ان اللعيبه دي مش هي بس اللي بتكسب، لا، الفريق اللي جاي يلعبك بيبقى خايف اصلا من اسم الاهلي، مش مجرد اللعيبه اللي جايه اللي هو خايف منها، لا، هو خايف من تيشيرت الاهلي ومن اسم الاهلي. لكن لما بينزل ويلعب ويبقى ند لند على ارض الملعب وميبقاش خايف منك ويتحرر من قصه اسم الاهلي دي، ممكن
ممكن يحرجك، وده اللي حصل في مباراة واثنين وثلاثة واربعة، وهنشوف لسه اللي جاي قدام لو ما حصلش الاستقرار المطلوب بالصفقات، بالتعيينات، بمدير كورة جديد، بمدير تعاقدات، واللعيبة تعرف تركز في الملعب وبس. لو ده ما حصلش فما تستناش من الاهلي كتير الموسم ده. للاسف بقول كده وانا اهلاوي، ولكن ده من حرصي وخوفي وحبي للنادي الاهلي. مش بنشجع غير الاهلي، مش بنحب غير الاهلي. كل الاشخاص زائله، والانتماء الحقيقي والحب الحقيقي هو للنادي الاهلي. يا رب الايام اللي جايه يعني الاهلي يكون افضل من كده، ومش هيكون افضل بكلام وخلاص، بتدعيمات، بصفقات، برجوع استقرار للفريق. واحنا اهو داخلين كل سنه وحضراتكم طيبين في شهر يناير، وموسم الانتقالات هيشتغل. يا ريت نعمل صفقات حقيقيه بجد، مش تبقى صفقات محليه ونراضي الدنيا ونمشي الدنيا. عندك موسم صعب، عندك سنه طويله، عندك كاس عالم للانديه ومعجنه كبيره قوي سعادتك. لو انت مش قادر تعمل وتدير فيها وتمشي فيها صح، فانصحكم سيبوها لغيركم احسن. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.